اهلا وسهلا بالزوينات ديالي والميمات والخواتات، كلكم بخير على خير. فيديو جديد واول مره غادي ندير لكم فيديو فيه الحويجات ديالي، كل حاجه بالبرومو ديالها. هذا هو البرومو ديال اليوم السبت ان شاء الله. كاينين كلشي غزال. بغيتكم تتبعوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، وكنتمنى اللي اول مره كيشوف القناه ديالي ما يبقاش على اختو كوثر بالاشتراك باش تكبر قناتنا على الاقل وصلوا 500 الف مشترك. علاش لا؟ واش خصكم كوثر ما تنساش ولا بارطاجيو لي القناه ديالي مع احبابكم ومع صحابكم. على هاد الحاجه اللي غندير لكم الزوينه ديال اليوم، بغيتكم كاملين تبارطاجيو لي القناه ديالي. وعافاكم حبيباتي اللي كيتفرجوا فيا وخواتاتي. جيم باش يطلع لي الفيديو، بغيت هاد الفيديو يطلع جيم جمجموني مزيان. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على النبي ديالنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ها انتم خدتكم الجديد والزار ديال لاله ويا لاله ويا لاله. ايوا بلاتي لبست لكم الصباط، ايوا لبست لكم دابا الصباط باش تشوفوا لي الجليبه. ها انتم الزوينات ديالي، شوفوا لي الجلابه، شوفوا لي الجلابه البنات. هاد الجلابه هادي الثوب ديالها من هنا راه خفيف ماشي ثقيل، راه خفيف ومن هنا فوده. وشوفوا لي الطرزه، شوفوا لي الطرزه، شوفوا لي درت لكم كاميرا باش تشوفوا لي مزيان. شوفوا لي الطريزه، شوفوا الطريزه، شوفوا لي الخدمه ديال اختكم. شوفوا وانيقه جدا جدا جدا. ما نقول لكمش كيفاش كتجي وما نقول لكمش الخدمه كي متقونه. شوفوا البنات، هذه كنبيعها انا ب 250 درهم، يعني طيله الاسبوع الا يوم السبت. ثمن خيالي جدا. واستسمح البنات اللي خداوها 250 درهم، كنقول لكم السبت كيبقى مميز عند خصكم كوثر. خصكم كوثر يوم السبت 220 درهم عوض 250 220 درهم. يلا البنات سارعوا قبل ما تقاداو، ما فيهمش كميه بزاف، كميه قليله. شوفوا لي البنات، شوفوا لي الطريزه، شوفوا لي الطريزه في القب. شوفوا لي عرفتي الثوب انيق جدا جدا جدا. شوفوا لي ها انتم، يلا 220 درهم. سارعوا قبل ما تقادا. يوم السبت كنفتحوا البنات مع 10 وكنسدوا مع 8 ديال الليل. يلا الزوينات ديالي ندس لكم الثانيه. ها انتم البنات، ها انتم اللوين عاوتاني. ما قولوا لي كي جاتكم هادي، قولوا لي البنات. يلا الراي ديالكم بكل صراحه بغيتو. ما كاينش الاضاءه بزاف هنا، ما عنديش الاضاءه كيما الدار، ولكن الحمد لله غادي يوصلوا لكم جليبات، غيوصلوا لكم الالوينات. شوفوا لي هذه درتها مع هذا الفوران. يلا قولوا لي كي جات. فيها الطريزه حنا في اليد، والخدمه متقونه وما كايناش في السوق. خدمه اللي ما غتلقاوها لا في السوق لا في حتى شي بلاصه، غتلقاوها حصريا عند عالم كوثر رديد كما كتشوفوا لي. شوفوا لي الطريزه، شوفوا لي الخدمه. طريزه هنايا، طريزه هنا. هادي البنات غير يوم السبت غير ب 200 درهم عوض 230 درهم. رجعت غير بيوم السبت، نهار السبت بوحدو اللي كنبيعوها فيه ب 200 درهم. الايام العاديه غتاخذوها ب 230 درهم. يلا الزوينات ديالي، شوفوا لي الزوينات. ها انتم اخواتاتي باش ما نطولش عليكم انا باش نوريكم كاع الجليبات ونوريكم كلشي. شوفوا لي هذه كاينه، هذه حتى هي باش ما هذه واعره، هذه ب 250 درهم في الايام العاديه. والبنات الايام ديال نهار السبت اليوم، يعني السبت ان شاء الله. ها انتم البنات شوفوا لي هذه الخدمه نقيه، خدمه زوينه. ها انتم باش تعرفوني كنبيعها ب 250 درهم، ولكن اللي غيجي نهار السبت غنبيعها ليه ب 220 درهم. يلا الزوينات ديالي، قولوا اختكم كوثر ما كديرش معكم مزيان. وهادو اللي كيجيو رائعين، انا غنلبسهم لكم باش تشوفوهم حتى همايا. ها انتم الزوينات ديالي، ها انتم وها انتم قولوا لي هذه كي جاتني. هذه عجيبه يا سلام. هذه البنات كنبيعها في الايام العاديه 230 درهم، وبيوم السبت غتاخذوها ب 200 درهم فقط. 30 درهم كامله طارت بخرت. ما كايناش البنات في شي واحد، ما تلقاوش شي بلاصه من غير عند اختكم كوثر، عالم كوثر رديد. شوفوا هذه كتلبس مع الصباط، تلبس مع السبرديله، تلبسوها مع لي بوط، كتجي خطيره جدا جدا. هي هكا في الصاله ديالها كتجي هكا من هنا ايفازي ومن هنا مقبوطه شويه. هذه هي الفصاله ديالها. وقولوا لي كي جاتكم يا البنات. عجيبه يا سلام. يلا البنات شوفوا لي بيجو، شوفوا لي 3 من هادو
ثلاثه بثلاثه. هادو البنات عوموا بهم، غسلوا بهم الماعن، صبنوا بهم، ديروا بهم اي حاجه بغيتو، ما كيخسروش. وإلا خسروا بالضمانه ديال عالم كوثر غادي رجعوهم ليا. اكثر من هكا عمركم ما غتلقاو شي وحده كدير معكم اكثر من هكا. البنات هادو 100 درهم، ثلاثه ب 100 درهم. تخفيضات عند اختكم كوثر ما غتلقاوش بلاصه اخرى. هادو البنات بغاسلي هذا كيمشي البنات ب 50 درهم، 50 درهم ما كيخسر ما حتى شي حاجه، بالضمانه ديالي البنات 50 درهم. يلا البنات قولوا لي خصكم ما نبرعكمش. سنين ثلاثه البنات ابتداء من 70 درهم، كاينه ديال 80 درهم وكاينه ديال 100 درهم. كاينه لي غورميطات شي حاجه واعره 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 حصريا عند اختكم كوثر. انا نوريها لكم. ها انتم البنات لي غورميط شي حاجه واعره، شي حاجه ما كايناش. ما كرهتش كلشي نديرو لكم باش تشوفوا. شوفوا لي لي غورميط، شوفوا لي 90 درهم شي حاجه ما كتخسرش. على حسابي البنات ديوها على حسابي. كاينين طوينكات ب 25 درهم شي حاجه ما كيخسروش، ما كيضروش في الودنين. الا كانوا كيضروكم في ودنيكم هادو ما غيضروكمش نهائيا ابدا. واش غادي يضروكم في ودنيكم نهائيا؟ كاينين اللي بغاسليات انا غنبان لكم كل شي وحده اللي لبست لكم مع براسي باش تشوفوهم. كاينين ستيسلات لي كومبلي، كاينين السيكان، كاين بزاف شي ديوما. نبرحكم شوفوا لي الساك البنات، شوفوا لي الساك البنات، شوفوا لي الساك وقولوا كوثر ما كتبرعناش. شوفوا لي الساك فيه النواغ كما كتشوفوا الكحل وفيه السيطيم ديالو. حصريا عند كوثر كنبيعوا في الايام العاديه 130 درهم، وإلا جيتو نهار السبت غتاخذوه غير 120 درهم. 120 درهم البنات. فيه هاد اللون، فيه الكراميل كما تشوفوا. شوفوا شحال كيجي زوين. وهادو ما نقول لكمش عليهم، هادو حمقوني. اكيد غناخذ منهم شي واحد من هذا. هاتي الالوان اللي فيها البنات، الالوان اللي فيها البنات. واحد لوني نسيك في لون. شنو نقول لكم؟ غزالين. هادو البنات كنديرهم انا 120 درهم، وإلا جيتو نهار السبت تاخذهم 100 درهم. 100 درهم. ولا بغيتو تاخذوهم ب 100 درهم بهذاك الشيء عقلوا على كود برومو هو محمد والياس. اللي غتجي عندي وتقول لي محمد والياس وتقول لي يعني وتصور لي. وبالنسبه للبنات اللي ماشي في المغرب واللي خارجين على الدار البيضاء واللي خارجين يعني خارج ارض الوطن واللي خارجين على الدار البيضاء، هادو كنصيفط لكم في الامانه. اي حاجه بغيتها كنصيفط لك في الامانه. غنخلي لكم التليفون هنا من بدايه الفيديو حتى نهايه الفيديو. اللي بغات شي حاجه تصيفط لنا التصويره، تسكريني ليا تقولي كوثر بغيت هاد الصاك، تسكريني هاد الصاك، تسكريني الجلابه انا اللي لابسه، تسكريني هاد الصاك، تسكريني لي بيجو، وتقول لي كوثر بغيت هذا صيفطها ليا، وتقول لي هذا شحال الثمن ديالو. نتوما تكونوا عارفين دابا الثمن. الا فتي نهار السبت غتحسب لك بالثمن العادي. كانت في البرومو مرحبا ديال نهار السبت. وإلا تقادات من البرومو ما عندي ما ندير لكم. باقي الهدايا غتسناو دابا عاد غندخلوا لكم في الكادوات اللي دايره معاكم. دابا كنقول لكم غير النقص. عاد لكم شوفوا لي السيكان. انا بعدا هذا حمقني ما نكذبش عليكم. هذا الصفر هذا عارفين اختكم ضرب على الصفر. هذا فيه النواغ، فيه البيج، فيه الغوز بيبي. شوفوا لي الغوز شحال زوين. شوفوا لي الغوز فيهم لي كولور فنين. غير اشو ما غاديش تندموا مع اختكم كوثر. ديما جديد. هانتوما البنات اللي بغات ليا تبرع، اللي باغا تبرع واللي بغات تحس براسها انيقه، حيدوا لي هذا بلاتي حيدي. هات يا لاله سلعه الصبليون ما كايناش في المغرب. هادو كتجيب لي السيده من الصبليون. هذا 250 درهم ومعاه الكادو هو تاخدي ساعه هديه، مكانه هديه، ساعه ديال الليد هديه الا خديتي نهار السبت. هانتوما الزوينات ديالي، هانتوما يا خواتاتي، هانتوما يا صحاباتي، هانتوما لا تقولوا اختكم ما، هانتوما لا تقولوا اختكم جيبتكم الجديد. هانتوما 240 درهم. هادو ديال الصباليون البنات باش تجيكم الصراحه. هانتوما الزوينات ديالي 230 درهم. فيه البسطام هادشي وفيه العقيق كادو. هانتوما فيه البسطام وفيه الساك وعقيق كادو 230 درهم. مرحبا بكم. وباقي السيرفيطات وباقي البيجامات اللي معاهم الكادوات. ها صبروا عليا نبدل لكم.
ها انتما الزوينات ديالي. يلا خواتي هاتي شنو اللي ما دارت البنات البرومو جلاله برجعوا نص الثمن. شوفوا لي شوفوا لي هاد اللوين، شوفوا لي اللون، شوفوا لي الخياطه. واش هادي واش قولوا لي واش جبت ثوب ولا جبت الخياطه ولا جبت الفصاله؟ وما كايناش السوق. اللي شاف كلاسه يقول هادي ما عارفين مخيطات البنات. والله لا الا مشيت بها مضاصه ولدي كامل مضاصه عجبته الجلابه اللي كنت لابسه داك النهار. بعدا المهم كنعجبهم. ها انتما البنات هادي كانت 230 درهم رجعت 200 درهم. لا غير على مسكين ماشي لبس 200 درهم 200 درهم البنات غير نهار السبت. من غير السبت 230 باش نتفقوا حنا وياكم. ها انتما البنات ها انتما غزاله والخياطه غزاليه. قلت لك لا هي جبليه شفي الكسف. شوف كسف طايح غزاله الصالحه غزاله. انتما الزوينات ديالي كلكم حتى ما كتكسيكمش. وقول لكم ما كتجيبش لكم الرخا. انا غنجيب لكم الرخا من القاع البير. انا ما كاينش كلشي غيتكسى. قلت لكم منين دخلت كاوطه الحوايج ما كاينش. ما كاينش صافي قفروا معايا الناس. كيحطوا شي يلا البنات قولوا لي. يلا ها نتوما بالنسبه للكحله اللي كنت لابسه ماشي غير الكحله اللي زوينه. عرفتي كون لبست لكم الالوان الاخرين. لابسه هذه غزاله. شتي الا فاش كي جاتني هذه. شوفوا لي البنات شوفوا لي اللوين. شوفي لي فنه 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 فنه. شوفوا لي البنات شوفوا لي الغوز بيبي يا اختي كترجع بيبي. فنه فنه وبنات شوفوا لي الطرزه. شوفوا لي الطرزه والشوشيه. ويلي عرفتي هذه كتجي غزاله يا السمرات يا البيضات كلشي كتجي معاها. والبنات حصريا جلابه اللي كنت لابسه مع لا مولاتي نهار الافتتاح اللي طلبتوني عليها بزاف كاينه حاليا في المحل. ها هي البنات ها هي. ايوا 250 درهم 220 درهم. يلا اللي ما بغاش يتكسى مع اختو كوثر اللي ما بغاش يتكسى شوفوا لي هذه سبور واعره هذه سبور هذه. يلا 200 درهم 200 درهم 200 درهم 200 درهم. والله الا 200. غدا خلي لي هذه ديالي صافي هذه ديالي. مرحبا. ها انتما البنات ها انتما شوفوا لي الازرق. واو هذا الازرق مدادي فن. يلا 200 درهم. لا غلا على مسكين صافي ما كاينش. ما اختو كوثر كلشي يلبس. ما غتبقاوش بلا جلالب ما غتبقاوش بلا حوايج. واللي بغات الصاك مرحبا كلشي شوفوا لي يا لالا ويا لالا ويا لالا على الحمر. عرفتي انا عييت بغيت نقيس لكم كلشي ولكن ما غنقدرش غنمشي ندقدقه. عرفتي نهار كامل كنبيعو نشريو وزاد التقياس خليوها. وتقديت لي السلعه خليوها الله. مشيت جبت لكم البنات شوفوا هذه البنات دوبل كاب ديالها اللي كنت لابسه في نيت مع لالا مولاتي. ها انتما البنات 220 درهم حصريا غير يوم السبت. من غير يوم السبت ما غيكونش هاد الثمن باش نجيكم الصراحه. راه يوم السبت فقط يوم السبت فقط. انا كنعاود نقولها وكنقولها ما كاينش عندي الناس كابتر. لا كنقول لكم غير السبت وكاين حتى اللون ديال الصفر اللي عندي حيت ما فيهش بزاف. فيها داك الصفر اللي كنت لابسه بالضبط. ودابا غادي ندوزو لي سيرفيت. يلا شكون اللي بغات السيرفيت اللي محمسه السيرفيت تقول لي حاضره تكتب عليا دابا لتحت حاضره كابتر نقلبسو السيرفيت. دابا خصكم السبور حيدنا من الكلاس ديالنا السبور. وقولوا لي السيرفيت كي جاتكم. السيرفيت البنات زوينه الموديل ديال تركيا يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف. هذه البنات 200 درهم غزاله شي حاجه فنه كما تتشوفوا. سروالها زوين واسع. انا نوريكم سروالها. ها نتوما السروال ديالها نفسها تجي طويله. انا البنات طويله كنقول لكم طويله يعني راه طويله البنات ماشي شي وحده قصيره. شوفوا راه انا طويله وغليظه. وشوفوا الوسعيه شوفوا الوسعيه شوفوا. ها انتم البنات جاتني تحت من الركبه. وقولوا لي كي جاتكم. ها انتم البنات ها انتم واسعه. بالنسبه للبنات اللي تيبغوش هكا واسعه. عندها جيوبه من هنايا شي حاجه اللي زوينه. اصلا 200 درهم سولد هي 200 درهم شي حاجه فيها غير بركه وصافي لانها التوب ديال تركيا. شي حاجه اللي زوينه. وبالنسبه للفولارات اللي غتشوفوني دايره فولارات حصريه عند كابتر شي حاجه جديده. الفوده ب 20 درهم حصريا 20 درهم. ما كايناش 30 ما كايناش 40 20 درهم كنربح فيهم 2 دراهم. وخلي العام طويل. مرحبا بكم الزوينات ديالي. ها انتم اللوين فيها اللوينات. انا لبست كاينين اللوينات بزاف نضرب على الصفر. ها انتم فيها الكرونه حتى هي كتجي واعره غير ما فيها نبقى نلبسها البنات. فيها الكرونه باقي فيها بلو مارين يعني هي غير هنا مغيرين هنا
هنا كاين بلو مارين، كاينه بلو مارين كرونا. هاد اللويه اللي لابسه انا غنلبس لكم حتى هذه، لان هذه كتكون خطيره جدا. هذه واعره غنلبسها، تسناو لي لبسها. ولكن قبل ما نوري لكم جارتي خدات عندي جلاوه، انا طلع لي تاخذ جلابه ما كاينش. انا ما كتاخذها، هي اللي سقات عليها البنات. هي قولوا لي ما لقيتهاش، قولوا لي كي جات وهي كي جات. قلت انا غتا الغدا عاد تاخذها بالبرومو. اش قلت لك؟ ولكن ناخذ اليوم ديالي صافي. لا الا ما تخلص فيها 250 درهم. ما خصهاش يوم غدا نجي على الصباح. بينا بحال هكا خليها غبات انا غبات في المحل. انا الاول نجيك قبل منك. صافي مرحبا. انتم شوفوا البنات. وشوف تبارك الله جارتي غليظه طبوزيه غليظه. وكي جات وجاتكم مع لي بوط، تجي مع تجي مع لي بوط. انت دابا انا كنت لابسه لي بوط هذا، ولكن تجي معاه البنات. باش نقول لكم هذه راه جارتي طرازه، جاتني الفرصه فاش نقول لكم اللي عندها شي توب وبغات ترزو، والله العلي العظيم يا طرزها. اش غنقول لكم انا بعدا فتنتني في داك الطرز اللي عندها، ماشي كنشكرها. لا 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 عرفتي خدمت واحد المخرك واو البنات مسوس. انا سمعوا لي ما نديش ما داكشي المخرك، عرفتي حمقني، عرفتي كطرزني داكشي غزال. عرفتي اللي عندها شي تبغي تجي تجربها وغادي لكم بروموسيون حتى هي اللي غادي ترز. قالت لكم جلابه تديروا شي حاجه كادو راه تنقص لكم في الثمن. قالت لكم غتنقص قفطان مع جلابه كادو. واش بغيتو؟ قفطان مع جلابه كادو وجلابه باش ما لقيتوها اي راش ما لقيتوها ناقص 20% كليان تاع كوثر. كريات اكثر من هكا والله ما تلقاو. اللي تجيب سميه كوثر بلا سبت هذا اللي غتجيب سميه كوثر غادي تلقى بروموسيون. تسولتو علاش ما قال لكم الثمن، هي راه كتعرف الاثمنه ديال كل رشمه، غتنقص لكم 20%. ولا طرزه قفطان مثقل مع جلابه كادو مثقل يعني شكون شويه غتعطيكم مع يعني جلابه فابور ولا قطن فابور. واكثر من هكا والله ما تلقاو فاك الطابع. حنا شوفوا والله حتى كطبع عليكم بروميير في الطرز. بروميير بالنسبه لي انا حيت كنشوف، لا حيت انا كنشوف الناس كيجيو عندها كي دايرين انيقين الناس وكتبان في التلفازه راه تبارك الله صنابي راه عرض ازياء ماشي هي كتدير الحويجات ديال عرض الازياء وكدير الثمن عرفتي بداير ولاد الشعب. غتجيو تشوفوا بعينكم غير الشعب كنصح حنا ولاد خصنا نكونوا مع ولاد الشعب. داكشي اللي كاين صحتك جليبه صح. قولوا لي كي جات، قولوا لها كي جات البنات في الكومونتير. وتبارك الله عرفتي راه غليظه الكاميرا ما عرفتش حقا ملي غتجيو هذا راه غليظه. تجيو لا علاقه معايا انا طبوزيه. لا ولكن جات عرفتي في راسك ما قصش شويه وجات كياتي لا انت لباسه لا ندير معاها. لا غندير غدا كوثر. ها انتما الزوينات ديالي انا لبست لكم هذه حتى هي كتجي طويله. هذه ماشي هذه فوق الركبه واحد شويه. هذه انا جاتني شويه صغيره عليا غير واحد شويه يعني اللي ضعف مني انا شويه هي اللي غادي تجيها. انا راه غليظه راه ماشي رقيقه انا باش نقول لكم. ها انتما البنات ها انتما كتجي سبور. هذه هذه حمقتني انا. عرفتي بالنسبه للبنات اللي كيبغوا السبور ما كاين بزاف ما جاهش كون درت لها زيت نوار يجي احسن غيبينها. كاين ماشي مشكل نبقاو نبدلوا الزيت عييت والله حتى البنات قبلوا عليا انتما راه خواتاتي غتقبلوا عليا. هذه سبور سروالها نوار البنات صراحه تجي سبور واعره. خاصني دابا نمشي يلا باش نجريو يلا البنات يلا البنات 180 درهم 180 درهم حصريا عند اختكم كوثر. طيح نصو 180 صافي كاينش اختكم كوثر طيحت السوق 180 درهم. يلا البنات الشعب كلشي غيتكتب مع كوثر ما كاينش كلشي بالسيرفيطات كلشي. يلا حكا المتأثرات ديالي اللي كيشجعوني وكيجيو عندي وكيبغوني عليكم. يلا هكا نديرو اللي ما بغينا تعب عينو هكا نديرو. عرفتي القصريه سدات وبقات اختكم كوثر انا حايدو كوثر جايه باقطه العظام واخا عندي هديه الحمد لله عندي كيبغيوني جديد عاوتاني. هذه بنات طويله تحت الركبه. هذه بالنسبه للبنات اللي كيبغوا الحجاب تحت الركبه سبور حتى هي فيها اللوين هذا الخزي وفيها حتى الكري مغلوق. بالنسبه للبنات اللي بغاوها فيها الخزي وفيها الكري مغلوق. هذه 200 درهم 200 درهم. شوف لي هذه انا حمقتني لابسه كنتي لابسه في الصفر البارح ياك. جاتك غزيره. هادشي قلتها كي شديت 200 درهم 200 درهم لا غير على مسكين باش ما نضيعوش الوقت لان راه تحطنا 200 درهم البنات شي حاجه غزاله هي والكري. عرفتي سخفت والله. ها انتما الزوينات ديالي هذه البنات صغيره عليا شويه غتبان لكم صغيره عليا كما كتشوفوا. هذه تجي قريبه لتحت يعني كتجي طويله. هذه غير مالين اكس ال اللي كيلبسوا اكس ال
الا بغاتها شي وحده اكس ال ما فيهاش طاي كبيره، ما بقاتش عندي فيها طاي كبيره. اكس ال مايل اكس ال راه تتجي طويله. شفتوا شحال طويله البنات؟ شوفوا حتى اش كتجي طويله، كتجي طويله بزاف. هذه كاينه ديالي ما بقاش كنبدل لكم فورات فاش ما فيا، ما بقى نبدل. هذه حصريا عند عالم كوثر راديد غزاله البنات. هذه فيها 3 ديال البياسات، فيها التحتاني، فيها السروال، وفيها حتى الفوقاني كما كتشوفوا. كتجي بحال ستيل مستيليه واعره صحابه الستيلات وداك الشيء زوين خطيره جدا. كانت ب 250 درهم باش بعتها نيت اليوم نهار السبت غنخلي لكم 240 درهم. اصلا خليت فيها 10 دراهم د الرباح. شوفوا لي البنات، شوفوا لي البنات. كتجي طويله حدا الركبه كما كتشوفوا، كتجي غزاله. فيها الكري كما كتشوفوا، يمكن تباعوا الالوان ديالها. بقى فيها غير الكري، فيها اصلا غير الكري اللي جبتو لانه زوين. ها انا اختكم عاوتاني رجعت لكم بداك الشيء عاوتاني التقليدي والجميل باش معروف اختكم كوثر. خليت لكم الحاجه الزوينه عندي. احسن حاجه كنفضلها عندي هما هاد الكنيدرات اللي على قبلهم درت الحانوت اللي انا معروفه فيهم في اليوتيوب. عالم كوثر راديد هما بهاد الكندورات اللي غزالين هماويين. شنو نقول لكم؟ مبره محضومه على الايد ديالي، كاينين في السوق ولكن ما غتلقاوش نفس الكاليتي. واش نفس المبره، واش نفس الخدمه، والله ما تلقاوها، لانني كنخدمهم بيديه عند السيده. كتخدمهم ليا بيديه، يعني الطرزه ديالي الموديل ديالي التوب كنختارو بيديه. يعني راه ما كنجيبش لكم اي حاجه، راه الا جبت شي حاجه كنجيبها متقونه ولا ما نجيبهاش. هذا هو المهم عندي. كما كتشوفوا البنات هذه كندير لها انا 250 درهم. ما نكذبش عليكم، اللي غادي تاخذها غتاخذ معها فولار هديه، يعني زيف. هي غير هو الالوان ديال الزيفه ماشي بالضروره تاخذ، يعني اي زيف عطينا لكم غتتقبلوه. هذه اللي غنقولها لكم اخواتي، حيت بعض الناس ما تيكونش نفس الفولار نفس اللي في الطرزه، حيت ماشي دائما كيقدر يكون عندك الالوان، يعني بقاو الالوان ما يعني مانيش كيكونش نفس اللون اللي غنعطيوه لك. ياخذوا تاخدي معاه هديه، يعني الكندوره معها الفولار هديه، زيف هديه. اصلا هي اصلا غاليه، وزدت لكم هديه على خواتاتي الزوينات اللي كيتفرجوا فيا. عطيتها لكم هديه فولار على قبلكم الزوينات ديالي. البيسبه لي نوار اللي كنت لبست معكم وحمقتكم وعجبتكم بزاف، اللي قلتوا لي كوثر عجب بناتنا بزاف. ها هي البنات 230 درهم معها فولار هديه، حتى هو زيف هديه كادو من عند عالم كوثر. ولكن غير نهار السبت، من غير السبت ما كاينش. هذا اللي كنت لبسته وجاني ما نقول لكمش البنات، كيجي رائع، كيجي فن بدون تعليق، جاني واعر. كاين هذا اللون ديالو وجبت لكم حتى الزيتي فيه، يعني الخضر الملكي وهذا اللوين هذا كما كتشوفوا شي حاجه اللي ما كايناش. شوفوا ليا هادو كلهم كيمشي معاهم فولار هديه. هانتو ولا تقاداو الفولالات نقص لكم مارشالا، نقص لكم هادي ندير تخوفرات بهادي ندير لكم حتى السيت جاي عاود ندير لكم عاوتاني. ها انتم البنات شوفوا لي الزرق الملكي. شوفوا لي ناري. انا ما بغيت نبقى نقيس لكم، راه اللي قيستها غتجيني زوينه. كنت زوينه شي وحده زوينه الله ينور. شوفوا زوينه. واحد السيده مسكينه واقفه تما وكتقول لي كوثر هذا اللون واعر. تحيه كبيره لك اختي مسكينه، جات تدير 5 قصريه ما عرفتش كيفاش نحليها. ها انتم على الموف. عرفتي انا راه بغيت نرسم لكم كاملين، ولكن والله خوتي هضره نضرب اليد هذه هذه بالليد، هذه مخدومه باليد. والطرزه راه الطرزه الكمبيوتر، ولكن التوب مخدوم على اي مقاله. لا شوفوا والمبره مرايه غزاله. شوفي انا المبره كنجيبها البريميوم بيديا كنجيبها. ها هي البنات 250 درهم والزيف كادو حصريا عند عالم كوثر رادي. والمبره شوفوا كي طايحه. شوفوا لي اللوينات اللي عندي. البنات عندي بزاف اللوينات، ما نقدرش نوريكم كاع اللوينات اللي غتجي عندي. عاد نوريكم اللوينات. عندي لون ينسك في لون يصدق في لون شوفوا لي ناري لي الصفر. ها انتم على الصفيفر. ها انتم 230 درهم وفولار هديه. اكثر من هكا ما نقدرش ندير لكم اكثر من هكا، راه اختكم حلوه خصكم تاكلوني. شوفوا لي الصفر، شوفوا لي ناري اختي الصفر نموت عليه. شوفوا لي الالوان، راه بغيت نبقى نوريكم الالوان. راه لوني ستيلون، راه لوني ستيلون. شوفوا لي اللوينات غزالين، اللوينات غزالين، اللوينات. انا غنخرج. سيرو غنمشي عاوده، خليني نخرج. غطب لك الفلوس كاملين، صبري عليا. قالت لي كوثر اللي غنطرزها غنجيبها لك نشريها من عندك. صافي غير. شوفوا لي البنات فيها الطرزه في اليد
وفيها الطرزه هنايا. الطرزه ما شاء الله. والله الا الطرز ما شاء الله. انا طرازه وتبارك الله ما شاء الله. شفتي ها هي طرازه وعجبها الطرز. والله ما عندي ما نقول بالله. شوفوا لي شوف لي هاد اللوين. شوف لي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي تبارك الله. لا ما شاء الله على ذوقك. شوفي كوثر الذوق في لا الذوق ديالي. الذوق ديالك يعني في الالوان. شوفوا بزاف الالوان كاينين. ما قدرتش نوريكم كاع الالوان لان حتى الا بغيت نوريكم الالوان كاملين فيديو غيجي فيه ساعتين ساعتين. والله صحيح الناس اللي غيكونوا بعاد وما غيشوفوش الالوان كاملين. هاكون مره نوريكم شويه. عرفتي البنات نبقى في شي فيديو كنت كنصور انا نوريكم الالوان اللي باقي ما وريتهمش لان باقي لي القندورات ديال مصر اللي نتوما باغيين ومحمقينكم وعاجبينكم بزاف هما اللي غادي نوريهم لكم دابا ان شاء الله. القندورات ديال مصر حاليا موجودين عندي البنات. هادو البنات كنبيعهم انا ب 320 درهم. نهار السبت غيبقاو ب 300 درهم. اصلا البنات هما ما فيهم غير البركه. هادو اصلا غاليين بزاف طلعوا ليا بالشحن. غاليين البنات اللي عارفينهم ما عارفينهم غاليين ولكن راه شي حاجه اللي زوينه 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 زوينه. شوفوا كي جاتني صراحه زوينه. شي حاجه واعره شي حاجه كلاس شي حاجه فيها هاد اللوين فيها الازرق اللي كنت لبست معكم فيها الغوز فيها البلو مارين فيها الصفر فيها لوينات غزالين فيها الطرزه اللي كتغير. كاين واحد الطرزه اخرى ان شاء الله غادي تشوفوني لابسه هادشي. انا كاع الطرازي شريتهم. هادو اللي جبت كلهم خديت منهم. تعرفوكم غتشوفوا عندي غير يعجبوكم علاش كلهم خديت لكم منهم. ويعني تقريبا 2 3 4 الوحده اللي خديت منهم صراحه غزالين وفيهم البلو مارين فيهم الغوز فيهم الخضر فيهم الصفر فيهم اللوينات غزالين. ما غاديش نقدر نلبسهم كاملين لانني هي انا ولكن غادي نوريهم لكم. شوفوا لي هادي كتجي على شكل كسيوه اللي كتشوفوها عندي. هانتوما بنت انا خايده هاد اللون نيت عندي وعندي فيه الصفر وعندي فيه الغوز وعندي في الالوان كامله. كتجي فيها هكا واحد السير من هنا ومن هنا باش كتزد كتبان بحال شي كسيوه. هادي غزاله البنات. هادي حتى هي كلهم زوينين. كاين الازرق. هادو البنات ما كاينش منهم كميه كبيره. سالوا البنات حيت كاينين تبارك الله الناس اللي دوموندين عليهم تبارك الله بغاوهم. الناس عندهم اقبال كبير جدا لقيت عليهم. عرفتي كاينين الالوان غزالين فيهم الوان بزاف. باش نوريكم ما نقدرش نوريكم كلشي. شوفوا لي هاد اللوين هاد اللوين فن هاد اللوين تا هو عندي. انا كنا نبقى بس لكم وحده عندي في الدار تشوفوهم عندي ولكن هنا ما غاديش يبقاو حيت ما عنديش كميه كبيره. هادو هما القندورات ديال مصر. وبالنسبه للكود برومو اللي غيكون هاد الاسبوع هذا حاليا مع البيجامات ديال اختكم كوثر تسناو. ها انتما البنات البيجامات اللي غيكونوا هاد الاسبوع هذا البيجامه مبره اللي كتجي البنات طويله السروال ديالها تا هو مبره. شي حاجه اللي زوينه كما تشوفوها هما. ها انتما البنات شي حاجه غزاله مبره رطبه. بغيتكم تجيو تشوفوها حاليا بعينيكم. اللي غتاخذها كميه قليله جدا. فين واحد الكورميطه كانت هنايا. الكورميطه غادي تاخذوها كادو. اللي غتاخذ هاد البيجامه هادي غتاخذ كورميطه فابور. شوف لي الكورميطات حمار فين هما ما بغاوش يكتبوا. كتمشي معاها كورميطه فابور. هادي البنات نفس الكورميطات اللي انا كندير. ديريهم في الماء ديريهم فاش ما بغيتي راه ما كيكحالوا ما والو. ها هما البنات هادو كادو مع هاد البيجامه اللي لابسه انا. اللي غتاخذ معاها كورميطه فابور. هادي كادو من عند اختها كوثر والثمن ديالو 110 ديال الدراهم. ثمن البيجامه العاديه في ايام العاديه كتاخذها ب 110 درهم ولكن نهار السبت كتاخذها 110 درهم وزائد الكورميطه كادو. ايوا كما كتشوفوا كاين هاد البيجامه هادي حتى هي اللي مبره غزاله. هادي حتى هي غير سولد دابا حاليا 80 درهم البنات. غزاله هادي غزاله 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 فنه بيجاماتي كلهم فنين. شوفي البيجامه ها لا راه كاين الاساس. هانتوما البنات شوفوا لي هادي البنات مبره توب واعر بروميان 80 درهم حصريا عند عالم كوثر خراديد. البنات حصريا للميمات الحبابات الغزالات اللي كيتفرجوا فيا سلامة الزين ديالي اللي كيبغيوني وكيقولوا لي بنتي حنا كنتفرجوا فيكم حتى نتوما ما نسيتكمش ميماتي الغزالات ما نسيتكمش. هذه البنات كانت كندير لها 90 درهم وناس كانوا عندي هنا في تعرفوها ب 90 درهم. حاليا انا الميمات ديالي حيدت لكم 5 دراهم البنات. حيدت لهم 5 دراهم ناقص 5 دراهم. ايوا غتكون دابا 85 درهم غير 85 درهم. بغيت الميمات ديالي حتى هما يلبسوا وهذه اللي كانت ها انتما باش تقولوا كراسه كدابه معلقه عليها 80 درهم في الايام العاديه. 80 درهم غزاله البنات. هذه فيها اللوينات غزالين غزاله وفيها اللوينات فنين ب 80 درهم في الايام العاديه. غتاخذوها غير 70 درهم غير التوف ديالها غزال التوف ديالها. بغيتكم تقسيو ميماتكم اللي عزيزه على شي ام زيد سلام عندك بيجامه. يلا البنات 70 درهم اختكم بدات كتعيا 70 درهم
70 درهم. كاين البيجامات حتى هما اللي غنوريهم لكم. هادو كندير لهم انا البنات 130 درهم. ها نتوما البنات واش كاوسه كتكتب 130 درهم. هادو غتاخذوهم غير 120 درهم. وهادو اللي 100 هادو تا 130 درهم. كاين واحد الموديل اللي كنت كنبيعو 120 درهم غادي نرديتو غير ب 100 درهم، ولكن غير نهار السبت، غير يوم السبت، غير يوم السبت، يوم السبت فقط، يوم السبت فقط باش ما تقول كوثر. كاينين بيجامات ديال البنات صغار 80 درهم غزالين البنات. ولا نسيت ما وريتكمش شي حاجه بالنسبه لاباراي ديال الوجه. كاينين البنات. انا جبت لاباراي ديال الوجه، لاباراي ديال الوجه. ها هما البنات اللي كنخدم بها انا في الدار ديالي وكتعجبكم بزاف. وقلت لي كوثر كتعجبني هاد لاباراي بزاف. 50 درهم ها هي موجوده البنات. بالنسبه للبنات اللي شارينا عندي وعطوني فلوسهم يجيو ياخذوهم 50 درهم. كاينين البنات سنيسلات، كاينين الخويتمات، كاينين السنيسلات، كاينين الطوينكات حلوين وفنين وما كيخسروش كيما قلت لكم. ديروهم كنتفكر اشنو الا ما وريتكمش شي حاجه تجيو لنا حاولوا اكتشفوها على عينيكم. ها هي هادشي اللي فيه الصولد. وكاين البنات فولارات ديال الفودان ب 20 درهم. كاين فولارات غزالين جبناهم اليوم تجيو تكتشفوهم. شي حاجه اللي غزاله وكلشي ب 20 درهم. فولارات غزالين. مرحبا بكم اخواتاتي والف الف مرحبا. كنتمنىكم تجيو تنوروني، تجيو تقدم عندنا. مرحبا بكم. الصولد خطير ما تفلتوش البنات. ما غتلقاوه في حتى شي بلاصه. حصريا عند اختكم عالم كوثر. نسيت ما وريتكمش راني الكولور اللي كاين هذا. السيكان البنات، السيكان البنات كانوا ب 40 درهم 35 درهم ناقص 5 دراهم نهار السبت. ايام هذه 40 درهم الايام نهار السبت 35 درهم ناقص 5 دراهم. فيهم لي كولور فيهم السمطه البنات ديالهم 35 درهم حاصرين عند اختكم عالم كوثر رهيب. كنبغيكم بزاف تنحماق عليكم وتنضرب لكم موعد ان شاء الله اللي غيكون فيه عاوتاني حويجات الجمعه الجايه ان شاء الله. ولا دخلت شي حاجه جديده اكيد غنصور معكم وسط الاسبوع في شي روتين شي حاجه. وانا ما غنساكمش بالروتينات. ضروري خصكم الروتينات، ضروري خصكم فلوغات، ضروري غنبقى نبين لكم مشترياتي. اي حاجه شريتها غنوريها لكم في داري، اي حاجه ما غنبخلش عليكم بها. كنبغيكم بزاف وتنحماق عليكم. ما تنسوش اخواتاتي بارطاجيو لي هذا الفيديو هذا مع صحابكم مع احبابكم مع الناس اللي كتعرفوا. وديما نتوما في قلبي وديما كنبغيكم وعمرني ما غنساكم. وراكم في القلب الى الابد.